موضوع الدرس في قصة رجل مؤمن من آل فرعون وما فيها من العبر والحكم، سورة الغافر، تفسير الجلالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وأنا أدعوكم إلى العزيز الغالب على أمره الغفار لمن تاب. لا جرم حقا أنما تدعونني إليه لأعبده ليس له دعوة أي استجابة دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مرجعنا إلى الله، وأن المسرفين الكافرين هم أصحاب النار. فستذكرون إذا آینتم العذاب ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. قال ذلك لما توعدوه بمخالفة دينهم فوقاه الله سيئات ما مكروا به من القتل، وحاق نزل بآل فرعون قومه معه سوء العذاب الغرق إلى آخره. هذا من كلام الرجل المؤمن: يا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. قال العلماء من علماء القواعد کہ ها هنا جاء واو في النداء الأول ويا قوم جاء واو، هكذا في الثالث، ولكن ما جاء الواو في الثاني. لماذا؟ جاء في الأول جاء في الثالث واو، لیکن في الثاني ما جاء. فأجاب العلماء قالوا لأن الثاني داخل في كلام هو بيان للمجمل وتفسير له، فبذلك ما جاء في الثاني الواو. اما یا قوم مالی ادعوکم الی النجات وتدعوننی الی النار، هذه الجملة مستأنفة. اخبر عنهم بذلك بعد استفهامه
وقال بعض العلماء من القواعد يجوز ان يكون التقدير وما لكم تدعونني الى النار. فاستدعونني لأكفر، هذه الجملة بدل من تدعونني الأولى على جهة البيان. تدعونني بجملة فعلية ليدل أن دعوتهم باطلة لا ثبوت لها، وأنا أدعوكم هذا جملة اسمية ليدل على ثبوت دعوته وتقويتها. وأنا أدعوكم إلى العزيز الغالب على أمره الغفار لمن تاب. لا جرم، أصل الجرم في الماضي بمعنى إيش؟ حق ووجب. فبذلك قال العلماء رحمهم الله تعالى أصل هذه الكلمة بمعنى لا بد ولا محالة، يقال لا بد ولا جرم. فبذلك أنه ثم تحولت إلى بيان القسم. لا جرم یعنی حقا، انما تدعونني الیہ یعنی الى فرعون او الى دینه لأعبده، ليس له دعوة ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، أي استجابة دعوة لأحد في الدنيا ولا في الآخرة، حتى في الآخرة تتبرأ من عابديها، وأن مردنا معنى مرجعنا إلى الله، وأن المسرفين يعني الكافرين هم اصحاب النار. فستذكرون اذا عاینتم العذاب باعینکم ما اقول لكم من النصیحة وافوض امری الى اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. لما لأنهم توعدوه بالقتل بمخالفته، قال بعض العلماء لما توعدوه بالقتل فر هاربا. ارسل فرعون خلفه الفا ليقتلوه، لما هو فر هاربا انه صعد على الجبل وقام يصلي، وجاء جنود فرعون ليصعدوا الى الجبل، جاءت السباع اهلكتهم ما بقي واحد منهم. فجاء الخبر الى فرعون كأنهم الطائفة الذي وجدته انهم قتلوا، ثم ارسل طائفة اخرى فانهم رأوا کہ هذا الشخص قائم على الجبل يصلي والوحوش يعني كلها صفوف حوله جالسين. لما انهم رأوا هذا فرجعوا رعبا ما طلعوا عنده الى القتل، فقتلهم فرعون کہ لماذا ما قتلتم. ثم انه قال وافوض امری الى اللہ كما قال موسیٰ علیہ السلام انی عذت بربی وربکم.
من كل متكبر لله وبالنساء. هكذا قال هذا الرجل المؤمن. قال وفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. لما توعدوه بالمخالفة انه قال هذه الكلمات وختم النصيحة على هذه الكلمة العظيمة فوقاه الله سيئات ما مكروا أي شدائد مكرهم وما أرادوا به من أنواع العذاب ونجا ذلك الرجل مع موسى عليه السلام من الغرق. فوقاه الله سيئات ما مكروا به من القتل وحاق معنی نزل وحاق بآل فرعون. آل فرعون یعنی قومه معه سوء العذاب الغرق. ان اللہ تبارک و تعالی حفظ موسیٰ علیہ السلام معه وان اللہ تعالی اغرق آل فرعون یعنی قوم ليس آل فرعون یعنی قومه كما جاء ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. فهذه نصائح ووصايا من رجل مؤمن من آل فرعون ولكن أن فرعون ما تأثر بكلامه بل أنه أراد قتله فعذبه الله تعالى عذابا والله أعلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال المؤلف والمحدث أبي عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله تعالى في كتابه إلى أن قال كتاب تفسير القرآن. حدثنا عبد بن حميد قال حدث الضحاك بن مخلد عن حيوة بن شريح عن يزيد بن أبي حبيب أن أسلم أبي إمران الدجيبي قال كنا بمدينة الروم فأخرجوا إلينا صفا عظيما من الروم فخرج إليهم من المسلمين مثلهم وأكثر وعلى أهل مصر عقبة بن عامر وعلى الجماعة فزالة بن عبيد فحمل رجل من المسلمين على صف الروم حتى دخل فيهم فصاح الناس وقالوا سبحان الله يلقي بيديه إلى التهلكة. فقام أبو أيوب فقال يا أيها الناس إنكم تتأولون هذه الآية هذا التأويل وإنما أنزلت هذه الآية فينا معشر الأنصار لما أعز الله الإسلام وقصر ناصروه فقال بعضنا لبعض سرا دون رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أموالنا قد ضاعت وإن الله قد أعز الإسلام وقصر ناصروه فلو أقمنا في أموالنا فأصلحنا ما ضاع منها. فأنزل الله على نبيه صلى الله عليه وسلم يرد علينا ما قلنا وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فكانت التهلكة والإقامة على الأموال وإصلاحها وتركنا الغزو هو تهلكة ليس هذا التهلكة. فماذا أبو أيوب شاخصا في سبيل الله حتى دفن بأرض الروم رضي الله تعالى عنه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا مغيرة عن مجاهد قال كعب بن أجرة والذي نفسي بيده لفي نزلت هذه الآية وإياي أعني بها. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بالحديبية
ونحن محرمون وقد حاصرنا المشركون وكان لي وفرة، يعني في شعر يصل إلى الأذن يقال وفرة، فجعلت الهوام تساقط على وجهي فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم وقال كأن هوام راسك تؤذيك، قال قلت نعم، قال فاهلك. ونزلت هذه الآية. قال مجاهد الصيام 3 أيام والطعام 6 مساكين والنسك شاة فصائد. هذا هو أنه مخير بين هذه الثلاث. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشام بن أبي بشر مجاهد عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة عن النبي صلى الله عليه وسلم ذلك. قال أبو إسحاق هذا حديث حسن صحيح. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشام عن أشعث بن سوار عن الشعبي عن عبد الله بن معقل عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم ذلك. قال أبو إسحاق رحمه الله هذا حديث حسن صحيح. وقد رواه عبد الرحمن بن الأصبهاني عن عبد الله بن معقل أيضا. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن مجاهد عن عبد الرحمن بن ليلى عن كعب بن عجرة قال أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أوقد تحت كدر النار والقمل تتناثر على جبهتي أو قال حاجبي، فقال أتؤذيك هوام راسك؟ قال قلت نعم. قال فاهلك رأسك وانسك نسيكة أو صم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين. قال أيوب لا أدري بأيتهن بدأ. قال أبو إسحاق الله تعالى هذا حديث حسن صحيح والله أعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة عن كل إثم والغنيمة عن كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا فسادا إلا أصلحته ولا مريضا إلا شافيته ولا عدوا ظالما إلا أهلكته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. لا تردنا عن بابك خائبين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم.